السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتي الحريفية، نتمنى الله تكونوا بخير وعلى خير، نتمنى الله تكونوا يعني عيدتوا مزيان الحمد لله. اليوم جبنا لكم هذا المنشار العمودي، ها هو فينا الاخوان، عنده الموتور دينامو، هذا الصنع اسبانيا، حنا دايرين فيه promotion الاخوان، هذا الثمن ديالو غير 980 درهم. وكاين هذا ال circulaire ديال المانيا، coulisse كتمشي وكتجي، الله يبارك الاخوان، كتخرج 32، هانتوما نقية بزاف، فيها 45، راه فيها ثمن زوين، الثمن ديالها غير 1750 درهم. وكاين هاد الطبلة ديال التشراح، عندها الموتور دينامو، disque carbure، الله يبارك فيها 45، راها d'origine ديال برا. اللي بغاهم الاخوان مرحبا به، مرحبا بالجميع. وما تنساوش الاخوان تشتركوا معنا في ال groupe اللي درنا في الواتساب، راه كنلوحوا فيها هميزات، ها هو ال lien ديالو اللي تلقاوه الفوق. وما تنساوش تشتركوا معنا في القناة في اليوتيوب وتدخلوا لل site ديالنا. المهم ها هو ال lien ديالهم، كلشي هو الفوق، اللي بغى يدخل مرحبا به. المحل هو هذا، حنا كاينين في مدينة جرسيف وكنصيفطوا لاي بلاصة. بقاو معنا الاخوان، ندير لكم واحد en marche لديك الماكينة ديال الطبلة باش تسمعوا النغمة ديالها. ها انتم الاخوان سمعوا النغمة، بسم الله. هذه silence الاخوان، ما فيهاش كاع الصداع، الله يبارك. يلا الاخوان بالي قبل ما يسالي يا غالي. السلام عليكم ورحمة الله.